تسنيم مش موجوده ليه عندها تصوير؟ مدرسين تسنيم مش موجوده ليه عندها تصوير؟ ومتفاهمين والدنيا ماشيه. مش كله، كانت في ناس يعني مدرسين كانوا فيه تمام، في مدرسين اللي هو يعني عندها تصوير، الدراسة أهم دلوقتي بقى، هم برافو عليكي. طب ليه بقى بالأول؟ وانت كنت بتبقي مبسوطه في الفتره دي؟ أنا مبسوطة إني بروحش المدرسة، اه مبسوطة إن أنا في شغلي بحقق حاجات ويمكن موضوع الشغل ده يعني حسسني ان انا كبرت اسرع في التفكير، ان انا كنت بتعامل مع ناس كتير قوي من سن صغير، عملت علاقات وصداقات في كل حاجه، يعني في سواء ناس في سني او ناس اكبر او كده، وناس مكمله معايا لحد دلوقتي. بس فدي كانت حاجه برضو بسطاني، وان انا يعني حسيت فهمت الدنيا اسرع.